قال لك اسيدي علاش كديروا ال dopage؟ علاش كديروا ال dopage في الحزب ديالكم؟ شنو هو ال dopage؟ قال لك علاش دخلتيو واحد السيد ماشي من الحزب سميتو سمير شوقي؟ وعلاش كيقولوا بغيتيو تدخلوا معاكم واحد الفنانة مغربية سميتها فاطمة والشاي؟ وان شاء الله الرحمن الرحيم غندخلوها، لسبب بسيط، هو ان السي سمير شوقي يعني صحفي نزيه وموضوعي، ما عمرو ما بدا كيدافع علينا، ما عمرو ما بدا تيهاجمنا بالباطل. حنا هادشي اللي تنطلبوا، ما غاديش يمكن تقارنوه باي واحد من الذين تشترونهم، مرتزقة الصحافة الذين يعني لا يعرفون أنهم يبيعون يعني ذممهم ويبيعون ما لا يجوز بيعه. حيت دابا هذا الزمان الإخوان ردوا فيه البال، كل شيء ولا فلوس، ولكن راه كاين شي حوايج ما عمرهم خصهم يتباعوا، منهم الكرامة ديالك والذمة ديالك. ولا كنتي انت صحفي حقيقي خاصك تبقى عندك.